أهلا بيكم في الفيديو السادس والأخير. في الفيديو ده هنشرح أنيميشن العربية. في البداية أول حاجة هنبتدي نعملها السنتر. هنتكلم عن السنتر. عندنا هنا في العربية دي هنلاقي السنتر بتاعها البني ده السنتر بتاعها. تمام. هنا في إطار العربية هنلاقي السنتر بتاعها بعيد عنها. طيب لو أنا جيت دوست ار هلاقي إن هو بيلف حوالين المحور بتاعها أو المركز بتاعها، والمركز بتاعها بعيد. طب انا عايز اخلي المركز بتاعها هنا في النص. اخليه ازاي في نص الاطار ده؟ هدوس كليك يمين وهروح على سيت اوريجينال. الاوريجينال ده معروفه، انت لو بتشتري عربيه تليفون اي حاجه بيقول لك الاوريجينال اللي هي الايه الاصل. يبقى هنا الاوريجينال تو جيومتري اللي هو اصل الهندسي. دي هنا الاصل الهندسي. لو انت دوست هنا هينقل لك المركز بتاعها في الاصل الهندسي في مركز المشروع بتاعك. اي حاجه في الدنيا ليها مركز. طبعا ده شيء احنا كمهندسين احنا عارفينه، يعني مش محتاجين ان احنا ايه نشرحه اكتر يعني. احنا هنخلي المركز بتاعها يجي في النص. الاختيار اللي فوق ده هنخلي العربية هي اللي تروح للمركز. حلو كده. فاحنا نختار الاختيار اللي في النص اللي هنا ده اللي هو اوريجينال تو جيومتري. خلينا المركز بتاعها في النص كده. فلو جينا من فوق وعملنا حرف الار عشان نعمل الروتيشن هنلاقيه بيلف بالشكل ده بدل ما كان بيلف حوالين المركز. هنعمل كل الكلام ده في باقي العجل بالشكل ده كده. خلي المركز بتاعها هنا كده بالشكل ده كده. طيب الكارسر ده بقى ده اللي هو العالم الافتراضي، اللي هو المركز بتاع العالم الافتراضي بتاعنا. طب ده إيه فايدته او ايه نظامه؟ لو انت جيت هنا دوست كليك شمال مع شيفت هتلاقيه بيتغير مكانه. حلو كده. لو انا حطيت مكانه هنا بعد كده عملت كيوب هلاقي ان الكيوب ظهر هنا. اصبح ان هو بيعمل لي المركز بتاع الكيوب. والكيوب بتاعي فين؟ في المكان، في العلامه بتاعتي اللي هنا. لو انا عملت هنا ودوست كده هلاقي ان هو عمله لي هنا. اصبح ان الكارسر ده اللي بيحدد مكان الكيوب او مكان العنصر هيطلع فين. حلو كده. وده فكده ده مهم جدا بالنسبه لنا. فاحنا هنمسح ده كله وهنيجي هنا. عايزين نخلي الكارسر ده يجي هنا في النص بالظبط على نص العربيه دي. هنعمل ايه؟ هنعلم على العربيه وندوس شيفت اس وهنلاقي عندنا كارسر تو سيلكت. يبقى احنا هنعمل الكارسر على السيلكت اللي احنا معلمين عليه. اول ما نعمل كده هنلاقي الكارسر راح عند الجيومتري اللي هو الايه الاوريجينال بتاع العربيه. حلو كده. ده كله ليه؟ علشان لما اعمل شيفت ايه واجي اختار العظام بتاعتنا. تمام. هي شكلها ايه؟ شكل العظام ايه؟ شكل الهيكل العظمي بتاع الانسان. هندوس عليها كده هنلاقي عمل لنا بون. بون دي اللي هي او يعني دي خلينا نقول عليها عظمه. دي العظمه اللي احنا بتتحكم في العربية. هندوس على النقطة اللي فوق دي وهننزل بيها لتحت عشان نصغرها شوية. هنخليها ظاهرة على العربية من فوق. حلو كده. ده في وضع الايديت مود. لو جيت هنا انت في البوز مود هتلاقي الشكل اتغير بتاع السلكت بتاعها. هتلاقيه بقي ازرق. لو دوست على الجي هتلاقيها بتتحرك معاك. الجي ده هنا تيجي تتحرك هتلاقيه ما بيحركش العربية معاك. طب ليه؟ لان انت محتاج ان انت تطلع من البوز مود وتخش على الاوبجكت مود وتمسك العربية. بعد كده تمسك قلنا عليها اللي هو الايه العظمة. وهتدوس كنترول تاب. حلو كده. احنا كده دخلنا على وضع العظم او وضع الريجنج. معانا المجسم بتاع العربية اللي هو ايه البودي بتاع العربية، الجسم بتاعها. حلو كده. طيب احنا كده لسه ما عملناش حاجة كده. احنا هنيجي نمسك بعد كده العظمة بتاعتنا وهندوس كنترول بي. حلو كده. هنلاقي القايمة دي ظهرت عندنا. القايمة دي فيها حاجات كتيرة جدا وكل حاجة مختصة بحاجة. تمام. وكل اختيار متخصص بحاجه. حلو كده. آه طبعا احنا مش هنخوض فيها عشان خاطر ما تلخبطوش. احنا كل اللي محتاجينه العظمه اللي هنا دي لما بتعلم عليها بتقول له خلي المجسم ده كله يتحكم في العظمه ده. يعني العظمه دي اللي تتحكم في المجسم ده كله. ازاي؟ احنا على الوضع البوز مود هنخش هنا نمسك العظمه. لو دوسنا حرف الجي هنلاقي ان المجسم بقي يتحرك معانا بالشكل ده كده. كلام جميل، كلام جميل.
طب لو دخلت على الايديت مود وبدات تتحرك العظمه، مش هيحرك المجسم معانا لان انت بتغير مكان العظمه بتاعتك فين. حلو كده، يبقى احنا عشان تحرك المجسم لازم تخش على وضع البوز مود. حلو كده. طيب دي اول حاجه، احنا محتاجين نعمل الكلام ده كله فين؟ العجل ده كده. هنعمل ايه؟ هنيجي زي ما احنا عملنا الكرسر بتاعنا خليناه في نص العربيه، هنخليه في نص العجل. هنيجي هنا نعمل شيفت اس، بعد كده كارسر تو سيلكت نخليه هنا كده. بعد كده لو انت دوست شيفت ايه وعملت عظمة تاني، هيبقى انت كده عملت انفصال ما بين العظمة دي والعظمة دي. عمل لك هنا عظمة وهنا ريجنج، وده ريجنج تاني، يعني هو فصل لك ده عن ده، وده شيء غلط. احنا محتاجين ان احنا كل ده يبقى في ريج واحد. حلو كده. هنحذف دي بالشكل ده كده، وهنخش على البوز مود من هنا، او الايديت مود زي ما انت عايز. وبعد كده تعمل شيفت ايه. كلام جميل، جابها لك في المكان اللي فيه الاطار بتاع العربيه. هنمسك هنا العظمه من فوق ونبتدي ننزل لتحت، نخليها لحد فوق هنا. عندنا مشكله ان العظم مش ظاهر في المجسم، ظاهر ورا المجسم. هنيجي هنا نطلع بدي شويه لفوق، وهنيجي هنا على الهيكل العظمي اللي موجود هنا ده، وهنلاقي عندنا في بورد اللي هو الحاجات اللي انت تقدر تشوفها ايه. هتلاقي ان فرونت هنا الاول، يعني يبقى قدام المجسم. يبقى انت كده عملت العظمه قدام المجسم، فبقيت انت شايفها كده قدام المجسم بتاعك. هي من جوه بس انت شايفها من قدام. حلو كده. طيب احنا ليه عملنا العظمه دي؟ العظمه دي عملناها علشان اللي هتتحكم في دوران العجله يمين وشمال. يعني لما نلفها كده بالبوز مود، لو لفيناها كده او كده، يبقى انت كده العجله هتبص يمين او شمال، يبقى دي بتاعه العجله باصه يمين او شمال. هنخش على وضع ايديت مود، وهنيجي بعد كده نعمل شيفت دي. عملنا نسخ ودوسنا كليك يمين. هنيجي هنا هنلاقي اختيار اسمه 3D كارسر. 3D كارسر ده معناه بتقول له اعمل لي الدوران على محور 3D كارسر. طيب لو جيت هنا بالرؤية الأمامية وعملت ار وبعد كده 90 درجة، لاحظت كده خلى المركز بتاعها عند ال 3D كارسر ولفها 90 درجة بالشكل ده. طيب العظمة دي لإيه؟ العظمة دي للدوران ال 360 درجة بتاع العجلة، إنها بتلف لقدام أو لورا. دي بتاعة الدوران ودي بتاعة يمين والشمال. هنعمل عظمة تاني تساعد على الدوران بتاع العجلة ده. تساعده ازاي؟ هقول لك دلوقتي. هنعمل العظمة دي نمسكها كده ونعملها شيفت دي، بعد كده نعمل سالب ار بعد كده سالب 90 درجة لقدام. حلو كده. وهنطلعها لقدام شوية لحد أول العجلة بالشكل ده كده، قد هنا. أو نقدر نخليها على أول الكبوت بتاعنا أو أول مقدمة العربية. تمام كده. لو انا دخلت على البوز مود من هنا ومسكت العظمه دي وابتديت ارفعها لفوق، هلاقي ان العظمه دي لوحدها ودي لوحدها ودي لوحدها. طب انا عايز اخلي لما انا احرك العظمه دي، العظمه دي تتحرك معايا. هعمل ايه؟ هخش على ايديت مود وهمسك العظمه دي الاولانيه، بعد كده العظمه الثانيه، وهدوس كنترول بي. لاحظت حاجه؟ لما دخلت على ايديت مود وعملت كنترول بي، القايمه اتغيرت. حلو كده. طيب ده ليه؟ لان القايمه هنا بيقول لك لو عملت هنا كونكت هيلحم العظمه دي بالعظمه دي. انا مش عايزين نلحمها، احنا عايزين نقول له خلي العظمه الاولانيه تتبع العظمه الاخيره. فهنعمل كده كنترول بي، نعمل كيب اوفست. لما هرجع على البوز مود وهمسك العظمه اللي فوق، هلاقي ان العظمه دي بتتحرك معاها. حلو كده. احنا كده ماشيين صح. طيب انا عملت العظمه دي ليه بقى؟ اخش على البوز مود هنا، بعد كده امسك العظمه اللي هي على اليمين دي، وهدوس كنترول شيفت سي. هلاقي القايمه دي ظهرت لي. القايمة دي هختار منها ترانسفورميشن، اللي هي دي ترانسفورميشن. هلاقيها ظهرت بالشكل ده هنا. طيب الإضافة دي بتعمل إيه؟ هنا بتقول له اللوكيشن والروتيشن والسكيل. حلو كده. بقول له اللوكيشن بتاع العظمة دي لما يتحرك، هختار هنا الروتيشن، اقول له لفلي دي 90 درجة 30 360 درجة. حلو كده. وصلت. طيب هنعملها ازاي؟ هقول العظمة دي كده انت
6 وانتي -6. تمام. وهاجي في الروتيشن اقول لها هنا 360 درجة وهنا -360 درجة. والاختيار ده بيقول لنا ان احنا ننقل الكلام اللي احنا بنقول عليه ده. هنيجي تحت هنا هنقول له اللوكيشن لوك، وهنا هنقول له لوك سبيس على المدار بتاع السبيس. طيب هنيجي نمسك هنا العظمة اللي فوق اللي قدام دي، ولو دوسنا حرف الجي واليو طلعنا لقدام هنلاقي ان العظمة معانا بتلف اهي بالشكل ده كده. تلف معانا بالشكل ده زي ما انتم شايفين اهي. اصبح ان انا لما العربية تمشي لقدام او المجسم ده يتحرك لقدام العجلة دي هتلف معايا. كلام جميل جدا لحد هنا. طيب هبتدي ان انا اخش على الايديت مود وامسك العظمة دي، وبعد كده هعمل شيفت دي. تمام. لو عملت 90 درجة هيلفها لي على محور الكرسر. احنا مش عايزين الكلام ده كله، احنا عايزينها تلف بقى على المحور بتاعها الوسط. هنقول له بقى ايه؟ الميديان. خلاص خلي المركز اللي بتاعها اللي هو في النص لف عليه. هيعمل ار و90 درجة اللي لفها بالشكل ده. هنطلع لفوق خليها هنا بالشكل ده كده. حلو كده. هاجي هنا بقى اقول له العظمة دي والعظمة دي تتبع العظمة دي. كنترول بي واقول له ايه؟ كيب اوفست. ليه بقى؟ لما العظمة دي تتحرك لقدام العظمة دي تتحرك لقدام معاها ودي تتحرك معاها، يبقى العجلة دي والدوران بتاعها بيمشي مع ايه؟ العظمة دي كده اهو. وصلت بالشكل ده كده. تمام. تمام. طيب العجلة عندنا ما لفتش ولا اتحركت لقدام. كل ده ليه؟ لان احنا عايزين نعمل زي ما عملنا في المجسم بتاع آه العربية. هنيجي هنا نطلع على الاوبجكت مود ونمسك العجلة، بعد كده نمسك العظم بتاعنا ونخش على الكنترول تاب علشان ندخل الإطار بتاعنا مع العظم. حلو كده، دخلناه كده معاه. هنختار بقى ايه؟ هنختار العظمة دي. العظمة دي كده، وهنقول لها كنترول بي ونختار العظم. كده أصبح إن العجلة دي اللي بيتحكم فيها العظمة ديت. لو جينا بقى احنا بعد كده دخلنا على البوز مود ومسكنا العظمة اللي من قدام دي وبدأنا نطلعها لقدام، هنلاقي إن العجلة بتلف لقدام كده. نرجع لورا هنلاقي إن العجلة بتلف لورا. حلو قوي. طب العظمة اللي فوق دي بقى اللي احنا خليناها دول ودول اتحركوا معاهم، لو احنا اتحركنا قدام بدي هيلف معايا كده اهو. شايف الكلام بالشكل ده كده. ودي لما هنلف بيها يمين او شمال هتلف معانا العجلة بالشكل ده لان هي مربوطة بالعظمة دي. تمام كده. حلو اول حد هنا. بعد كده همسك العظمة دي بقى بالايديت مود، العظمة دي، وهمسك العظمة دي وهقول لي دي امشي ورا العظمة دي بقى. احنا كده لما نحرك المجسم كله، لما نحرك المجسم ده كله ده هيتحرك، ده كله ده هيتحرك معاك، فهتلاقي العجلة بتلف بالشكل ده كده اهي. ايه رأيكم؟ الشكل ده كده كلام جميل. محتاجين نعمل الكلام ده كله الناحية التانية. هنيجي هنا نختار العجلة بتاعتنا، بعد كده نعمل شيفت سي ونختار كارسر تو سيلكت عشان نجيب المركز هنا وندخل على العظم بتاعنا. وبعد كده نخش على الايديت مود ونعمل شيفت ايه بالشكل ده، وهنمسكها من فوق كده وهننزل بيها لتحت خالص، او نخليها جوه العظمة الأولانية بالشكل ده. وهعمل رؤية أمامية وهعمل شيفت دي زي ما احنا قلنا، دي بتاعت اليمين وشمال ودي بتاعت الدوران. شيفت دي بعد كده أخليها على الكرسر 3 كرسر وأعمل -90 درجة. تمام. تمام كده. ممكن إن أنا أمسك دول وأعمل لهم شيفت دي، بس احنا مش عايزين عشان خاطر بس الناس تحفظ الخطوات. هبدأ إن أنا أمسك العظمة دي وأعمل شيفت اي وألفها 90 درجة وأطلعها لقدام كده. أحاول إن أنا أخليها في سوا واحد مع التانية بالشكل ده. وهمسك العظمة اللي من فوق دي كده اهو، وهعمل شيفت دي وهرجع الاختيار بتاعنا وأعمل 90 درجة وأطلع بيهم لفوق.
بالشكل ده كده. هخش على البوز مود وهمسك العظمة دي والعظمة اللي على الشمال دي واعمل لها كنترول شيفت سي واختار ترانسفورميشن زي ما احنا قلنا. هنخلي دي 6 ودي -6، وهنخلي دي الروتيشن، وهنا بقى دي -360 ودي 360. حلو كده، لان دي عكس المحور التاني، يعني دي بصة يمين ودي بصة شمال. تمام. وهاجي هنا زي ما احنا قلنا هنخليها بالشكل ده كده. لما اجي احرك العظمه دي لقدام هبتدي تلف معايا كده بالشكل ده زي ما انتم شايفين ده كده. هبتدي ان انا امسك العظمه دي بعد كده العظمه دي واقول لها كنترول بي، بعد كده امسك العظمتين دول مع العظمه الاخيره اللي فوق وادوس كنترول بي، وامسك العظمه دي في الاخر مع العظمه قلنا بتاعه المجسم وادوس كنترول بي واعمل كيب اوفست. حلو كده. لما انا همسك بقى العظمه اللي هي الاساسيه دي زي ما انتم شايفين كده هتلاقي ان كل ده اتحرك مع العظمه اللي فوق دي. عايزين نربط الاطار ده مع العظمه الخضرا دي زي ما احنا قلنا الناحيه التانية. هنمسك الاطار الاوبجكت مود، بعد كده نمسك العظم بتاعنا ونخش كنترول تاب ونبتدي ان احنا نمسك العظمه ديت ونعمل كنترول بي ونختار العظم. حلو كده. هنخش على وضع الايديت مود بالشكل ده كده، وهبتدي ان انا امسك دول بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين، واعمل شيفت دي وارجع بيهم لورا. بنختصر الوضع، عملنا شيفت دي لورا كده بالشكل ده. بعد كده هرجع من اوبجكت مود امسك الاطار اللي ورا مع العظمه، بعد كده كنترول تاب وامسك العظمه الخضراء دي واقول لها كنترول بي. حلو كده. مش محتاجين احنا نلعب فيها لان احنا هنا هو لما عملنا شيفت دي هو عملها لوحده، لما يحرك دي هتلف معاها. تمام. بعد كده هخش هنا على الايديت مود وهمسك العظمه دي على طول مع العظمه دي. همسك العظمه دي بعد كده العظمه دي واقول لها خليكي مع العظمه اللي في النص اللي هي ايه كيب اوفست. يبقى انت العظمه دي هتتبع العظمه دي. نفس الكلام هعمله الناحيه التانية. هطلع من الاوبجكت مود، بعد كده هخش على الايديت مود لوحدي وامسك العظم ده كده وهعمل شيفت دي وهجيبه للاخر كده قد هنا. بعد كده اطلع من اوبجكت مود وامسك الاطار بتاع العجله، بعد كده امسك العظم بتاعي واعمل كنترول تاب وهمسك العظمه ديت واعمل كنترول بي علشان الاطار بتاع العربيه تتحكم فيه العظمه دي، تتحكم فيه العظمه دي زي ما احنا قلنا. هرجع على الايديت مود وهبتدي ان انا امسك العظمه دي والعظمه اللي في النص اللي هي المركز بتاع العربيه وهدوس كنترول بي واعمل كيب اوفست علشان اخلي العظمه دي تتبع العظمه دي. حلو كده. احنا العظمة دي استخدمناها في ان هي تتبع العظمة ديت، ما استخدمناهاش في ان هي تلف يمين وشمال. خليك مركز معايا لان العظمة دي بتلف يمين وشمال ودي اللي تتبع العظمة دي. وصلت كده بالشكل ده كده. هنيجي نمسك على البوز مود. لو مسكنا المركز بتاع العربية طلعنا بيه لفوق هيطلع معانا، دينا بيه لتحت ينزل معانا. لو طلعنا لقدام هنلاقي ان العجل بيلف معانا، رجعنا لورا العجل بيلف معانا. حلو كده بالشكل ده كده. كده احنا عملنا الريج بتاعنا، والريج ده مش متقدم قوي، الريج ده شبه متقدم. لو انتم محتاجين ان احنا نعرفكم اكتر في الريج بتاع العربيات اكتبوا لنا في التعليقات، وان شاء الله هينزل فيديو سريع انا اعرفكم ازاي بنكمل الريج. تمام كده. هنعمل Alt H عشان نظهر كل حاجة. نطلع من البوز مود ونخش على الاوبجكت مود ونعمل Alt H عشان نظهر المشروع بتاعنا بالشكل ده كده. احنا بقى عايزين العربية دي تمشي من هنا، تيجي تدخل في المسار اللي هنا بتاع العربية هنا، يعني تمشي من هنا كده تيجي هنا كده. عشان نعمل الكلام ده كله احنا محتاجين أول حاجة نعملها طريق. طريق معناها كيرف. كيرف هنخش على الكيرف من هنا وهنختار الطريق بتاعنا وهنلفه 90 درجة أو نلفه 90 درجة كمان وهنجيبه هنا على أول الطريق بالشكل ده كده.
وهنخش على ايديت مود ونبتدي نظبط المسار بتاعنا اهو. نلف كده بالاي، نمسك الاي ونعمل كده بالشكل ده كده اهو، كده اهو بالشكل ده. احنا عندنا غلطة. ايه هي الغلطة بقى؟ علشان انت عملت الطريق وبعد كده سحبته وبدأت انت تشتغل عليه، والمركز بتاع العربية في النص. لما تيجي تقول له اتبع المركز ده، هتلاقي الدنيا اتلخبطت معاك. هتلاقي العربية مثلا واقفة هنا والخط هنا وانت مش عارف تعمل ايه. هتلاقي نفسك متلخفن ومش عارف تمشيها على المسار وحاجة، هتتضايق. فانت كل اللي انت تعمله هتعمل ديليت، وهترجع تاني تعمل شيفت اس وتخلي كرسر تورلد اوريجينال، يبقى تخليها في نص الكرسر بالشكل ده كده. بص هتلاقيها جت العظمة بتاعتنا تحت هنا. او لو انت مثلا العظمة دي مش جاية في نص المركز بتاعك ومش عارف هي فين، خليها زي ما هي كده وتعمل شيفت اس وتخليها كرسر تو سيلكت. اضمن ليك ممكن تكون انت مش عاملها في نص المركز فممكن تبوظ معاك. فانت خليها زي ما قلت لك كده، علم على العربيه زي كده اهو، دوس شيفت اس وتختار كارسر تو سيلكت، هتلاقي قال لك الكرسر في المركز بتاع العربيه. حلو كده. بعد كده هنبتدي نعمل الطريق بتاعنا بالكيرف زي ما احنا قلنا، تمام، وهنلفه 90 درجه كده. بعد كده بقى احنا مش هنسحبه بالجي ونروح، لا احنا مش هنسحبه، احنا هنخش على ايديت مود وهنمسكه زي ما هو كده وهناخده بالجي هو جوه، انت وجوه الايديت مود. حلو كده عشان المركز بتاعه يفضل عند الكرسر بتاعك. وضحت؟ وضحت. تمام. هنمسك النقطة دي ونعمل اي ترود علشان نعمل الدوران بتاعنا. ده بنعمل الدوران اهو بالشكل ده كده، كده اهو كده. ممكن نخش على وضع الشيلنج من هنا عشان نشوف شكل الطريق بتاعنا فين. نمسك الطريق كده من هنا كده ونخليه هنا. نمسك دي معانا ونخليه هنا كده، ودول برضو خليها في نص الطريق بتاعنا بالشكل ده. تمام كده. طيب احنا كده حددنا المسار بتاع العربية. طب احنا عايزين نخلي العربية دي تتحرك على الطريق ده، هنعمل ايه بقى؟ هنمسك العظم ده ونخش على البوز مود ونمسك العظمة اللي في النص ونعمل كنترول شيفت اس وهنلاقي عندنا فولو باف. حلو قوي كده. هنطلع منه وهنيجي هنا نمسك الايدج بتاعنا ده اللي هو الخط بتاعنا وهنغير اسمه. نخليه ايه بقى؟ نخليه on above car. حلو كده عشان ما نتلخبطش فيه. عشان لما نرجع على البوز مود هنا ونمسك دي ونكتب هنلاقي كلمة باف كار. حلو كده. دي أول حاجة. طب أنت لما جيت هنا لقيت إن العربية باصة لفوق، أنت كده محتاج أنت تعمل مجسم تاني عشان تحدد الرؤية بتاعت العربية. يعني تقول له خليك باصص على النقطة دي. هنعملها ازاي؟ هنعمل شيفت A، هنطلع من البوز مود الاوبجكت مود كده ونعمل شيفت A ونختار مجسم فارغ. يعني هيعمل زي هيعمل لك مجسم مكون من الاتجاهات بتاعة العالم الافتراضي اللي هو الزد والاكس واليو على المحاور كلها. تمام كده. وهاجي هنا اقول له اعمل لي برضو امشي مع الخط بتاعك واختار اللي هو الكيرف بتاع العربية. تمام كده. بعد كده هخش على العظم وهاجي هنا اخش على الاوبوز مود علشان هضيف ميديا فاير تاني واقول له تريك تو. تريك تو او انظر الى، بص لكذا. علشان ما نتلخبطش بقى يا معلم هنيجي هنا نمسك المركز اللي احنا مسكناه في الاول ده وهنيجي هنا نسميه لوك كار. حلو كده. وهنمسك بقى في العظم بتاعنا ونقول له من هنا نقول له عايزين اللوك كار بتاعنا، فنقول للعربية انظري لايه؟ للمركز بتاعنا. طب ليه العربية عملت كده؟ ايه ده؟ في ايه؟ لان المركز بتاعها تحت العربية، احنا عايزين تبقى قدامها عشان خاطر يبقى هو باصص عليها. ما هيبص عليها ازاي بقى في المركز؟ هنيجي هنا نمسك المركز بتاعنا اللي احنا قلنا عليه ونخش عليه كده
وهنقدمه شويه لقدام. قدمناه شويه لقدام هنا كده. برضو المشكله لسه ما اتحلتش. ايه اللي هيحصل بقى؟ هخش على البوز مود بتاعي وهغير المحور بتاعي هنا ده بتاع اللوك لليو، واخلي ده للزد. حلو قوي كده. هرجع تاني امسك المركز بتاعي اللي هو اللوك كار من هنا كده، وهقدمه على سنتر العربيه، اول سنتر العربيه بالشكل ده كده. اصبح العربيه تفضل باصه على ايه؟ المركز بتاعي ده. وهندوس على انمي باف، ودي معناها تحريك المجسم اللي محطوط في عليه الاضافه على المسار. تمام كده. هنخش على البوز مود بتاع العظمه دي بالشكل ده كده كده اهو. وهنيجي هنا وهندوس على انمي باف هنا كمان. هنيجي هنا بقى، لو انت مشيت بالفريم بتاعك لقدام هتلاقي العربية مشيت معاك على الاتجاه بتاع طيب بالشكل ده كده اهو. حلو كده. تمام كده. هنلاقي هنا في مشكلة بقى، ان العجل هنا ما بيلفش معاك مع الدوران. طب ايه بقى حلها دي؟ حلها ازاي؟ هنيجي نمسك العظمة المسؤولة عن الدوران، اهي العظمة اللي قلنا عليها المسؤولة عن الدوران دي كده، وهنعمل لها كنترول شيفت اس ونقول لها كوبي روتيشن. حلو كده. وهنسيبها. هنيجي هنا نرجع لورا بالشكل ده كده. لو جيت مسكت انت في الاوبجكت مود اللوك كار بتاعنا، لو قدمنا لقدام كده هنلاقي ان هو جاي زي ثابت، ما بيلفش معانا. بص بص جاي ازاي ماشي معاك. العلامات اللي هي بتاعه المحاور نظهرها من هنا كده، هنلاقي محور الاكس زي ما هو ثابت وبيلف كده، ما بيلفش معاك. تمام. هنيجي هنا نحلها ازاي دي؟ هنيجي هنا نقول له فولو كيرف، خليك مع الكيرف. بص كده هتلاقي لف مع الكيرف. شفت الفكره؟ بص يلف زي مع الكيرف اهو. اليو كان فين؟ اليو كان كده. اول ما انت لفيت اليو لف معاك، يبقى المحور معاك بيلف. حلو كده، مش ثابت. تمام كده. تمام. واروح ماسكين بقى البوز مود بتاع العربيه ده بالشكل ده كده، وهنيجي هنا نقول له لوك كار. بص لي على بتاعت اللوك كار. حلو كده. لما هنيجي نلف بالعربيه كده هنلاقي ان بص العجله بيلف ازاي. السلام علينا. العجل لف اهو. هو بص على المركز ده بيلف، يبقى انت الروتيشن بتاع العربيه بتاع المركز ده اتنقل هنا فبيلف العجل. اول ما تلف كده هتلاقي العجل ايه؟ لف معاك بالشكل ده كده. هيجي عند المركز بتاعك وهيقف. تمام كده. نفس الكلام ده هنعمله العظمه اللي فوق دي. هنعمل لها كوبي روتيشن، وهنختار اللوك كار بالشكل ده كده. لما تيجي تلف معانا من هنا بص العجل بيلف ازاي اهو. كلام جميل، كلام جميل. كده فاضل معانا مشكلة واحدة، وهي ايه بقى؟ ان انت محتاج مثلا الفريم بتاع العربية يكون في وقت معين. يعني مثلا انت مثلا العربية اللي هنا دي محتاج ان هي تعدي، بعد كده العربية تبدأ تتحرك من هنا. لو جيت بصيت هنا هتلاقي في الفريم رقم 0 اللي هو رقم 1، هتلاقيها اول ما بيبدأ يشتغل هتلاقي العربية بدأت تتحرك. طب هنحل المشكلة دي ازاي؟ كل اللي احنا بنعمله هنروح على الخط بتاعنا بتاع خط السير، خط السير ده، وهنلاقي علامة الاوبجكت اللي هنا دي. هنيجي هنا هنلاقي كلمة باف انيميشن. الوقت الانيميشن هنا الفريم عايز يخلص في كام فريم، او يخلص الوقت بتاعه في كام فريم. شوف انت هنا دي بعدين كل ما انت تحتاج ان انت تقلل سرعة العربية او تسرع سرعة العربية بتزودها في الفريم من هنا. تمام كده. هنعمل ده كلير، هنعمل له مسح ونخليها 0. حلو كده بالشكل ده كده. احنا كده لسه ما عملناش حاجه. هنروح عند الفريم اللي احنا عايزينه، مثلا خلينا مثلا في الفريم 100. هنيجي هنا وهنعمل كليك يمين ونختار
كي فريم. هو عمل كده في كي فريم هنا. هنوصل للاخر لحد ال 200 ونقول له كي فريم تاني. حلو كده. بعد كده هنرجع للبوز مود بتاعنا وهنيجي هنا هنلاقي ان هو هنا مفيش كي فريم. هنيجي عند الكي فريم 100 وهنقول له الاوفست. هنيجي عند الاوفست هنا وندوس اي. احنا عملنا لوكيشن عند الايه الاوفست. وهنيجي عند الاخر كده عند ال 200 وهنبتدي نزود الفريم بتاعنا. نزود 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 نزود. مثلا هنخليه سالب 94. نوصل بيه لحد هنا. تمام كده. وهنعمل اي. كده احنا حددنا كده ان هو هيبتدي ان هو واقف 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 واقف. هيجي عند الفريم 100 ويبتدي يتحرك. طيب تاني مشكلة واللي هي بتاعت آه اللوك بتاع الكار. هنيجي نعمل ايه برضو؟ هنفس الكلام. هنمسك اللوك بتاع الكار اللي هنا ده، اللوك كار، وهنيجي عند الخصائص بتاعته وهنبتدي ان احنا نعمل اي عند المية. نعمل اي هنا. بعد كده هندوس على السهم ده يوصلنا اخر فريم بالشكل ده كده. ونبتدي نحركه لحد ما يوصل لحد هنا كده بالشكل ده. وهنديله اي تاني بالشكل ده كده. يبقى احنا العربية مشيت معانا زي ما احنا عايزين، واقفة لحد الفريم 100. وبدأت بعد كده تمشي براحتها لحد ما وصلنا فين؟ عند الفريم 200 بالشكل ده كده. جت لحد هنا ووقفت. نفس الكلام ده احنا هنعمله في باقي العربيات دي. هنعمل العربية دي تتحرك الناحية دي كده، والعربية دي هتفضل واقفة، وفي عربية هتعدي من هنا كده.